ده مش حلق، دي حاجه عشان التخن. انت مش شايف انا بقيت عامل ازاي؟ شايف الفتنس ده؟ اسمه شلامو، اسمه شلامو، ده اسمه شلامو. شلامو دي حاجه عشان خاطر شفتي الحاجات بتاعه البوكس بتاعتي وكده، شفتيها؟ ها شفتيهاش انت؟ طيب خش اتفرجي عليها بقى. لا دي حاجه كده باخدها عشان مع التمرين وبتاع، بتعمل لي بتساعدني في حاجات في جسمي، يعني حاجه بعملها في المانيا في شتوتجارت يعني.